ما احنا لازم نفهم، هنفضل مطنشين لحد امتى؟ يعني لو جه ابنك شدك من البنطلون وقال لك بابا هي الطياره دي بتطير ازاي؟ وازاي وهي وزنها كبير قوي كده؟ وازاي السفينه الضخمه دي كلها بتطوف على الميه؟ مع ان لو رميت مسمار في بانيو هيقع. هقول له انا ايه بقى ساعتها؟ ببساطة شديدة الطيارة دي في قوة بتأثر عليها لتحت، وهي قوة الكتلة، وكتلة الطيارة في عجلة الجاذبية هي اللي مخليك قاعد في كرسيك دلوقتي. فكان لازم مهندسين يحلوا المعضلة دي ويلاقوا قوة أقوى من قوة الوزن، وتكون عكس اتجاه القوة دي عشان تقدر ترفع الطيارة من على سطح الأرض، وهي دي بقى اللي اسمها قوة الرفع. طب اكتشفوا القوة دي ازاي؟ الزتونة بقى كلها بتتمحور في تصميم جناح الطيارة. المهندسين بقى يا سيدي صمموا جناح الطيارة عشان ما يكونش مستقيم، ويكون كمان على شكل الحاجب اللي فوق عينك، فتيجي طيارات الهواء تخبط في الجناح وتتفرق لمسارين، مسار طويل اللي هو المسار اللي فوق، ومسار قصير اللي هو المسار اللي تحت. فطيار الهواء اللي ماشي في المسار اللي فوق لازم يمد عشان يلحق مسار الطيار اللي ماشي تحت في نفس النقطة في نهاية كل جناح. شفت قلت لك ايه؟ يمد. وفي سرعة تيار الهواء اللي فوق تيار الجناح V1 هتبقى ساعتها أكبر من قوة تيار الهواء اللي في الجناح اللي تحت اللي هو V2. المهم جه عالم سويسري ابن حلال اسمه برنولي، قال لك اختلاف السرعة ده بيولد اختلاف في ضغط الهواء. قال لك يعني سرعة التيار اللي فوق الجناح لما تزيد ضغط الهواء اللي فوق الجناح هيقل، والعكس صحيح تحت الجناح. كده بقى عندنا منطقتين، فوق ضغط الهواء بيكون صغير، وتحت الجناح بيكون ضغط الهواء كبير جدا، بيرفع ساعتها الجناح لفوق، وده اللي بنسميه قوة الدفع. فتبتدي ساعتها الطيارة ترفع فوق سطح الأرض وتطير. ولما يوصل الطيار لوجهته وعايز ينزل بالطيارة، كل موضوع انه بيعكس بس الجناح عشان يعكس الكلام اللي قلناه فوق. انا حاسك مش مقتنع وعايز تتاكد. اقطع ورقه تكون طويله شويه ورفيعه وامسكها من طرفها وانفخ نفخه شديده من فوق، هتلاقي الورقه بترفع معاك لفوق رغم انك مش نافخ من تحت. وصلت؟ السفينه بقى قصتها بسيطه جدا بدون ما ادخلك في قوانين وحاجات من دي. كل موضوع ان مدرس العلوم بتاع ابتدائي قال لك الكثافه بتساوي الكتله على الحجم، فكل ما الحجم ما بيزيد الكثافه بدورها بيحصل ايه؟ بتقل. فالسفينه من تحت ما بتكونش مصمطه، بتكون مليانه هواء من جوه عشان بس يزودوا حجمها اكتر، وبالتالي غرف الهواء دي بتخليها تقدر تطفو. اشرحها لك بكل بساطه، الهواء كثافته بتبقى اقل من كثافه الميه، فبالتالي مين اللي بيبقى فوق ومين اللي بيبقى تحت؟ الميه دايما بتشيل الهواء، وبالتالي السفينه بتطفو. اما المسمار مع ان حجمه صغير لكنه جسم مصمت، فبالتالي ما بيبقاش فيه غرف الهواء دي اللي بترفعه على وش الميه، فلما ترمي المسمار بيقع في القاع. فهمت بقى؟ المره الجايه لما ابنك يسالك هتقول له السفينه بتطفو ازاي والطياره بتطير ازاي؟ اقابلك في الحلقه الجايه.